ستشاهدون في هذا الفيديو كيفاش نبينوا واحد فونكسيون ديفيني بار انتغرال نبينوا انها كونتينيو. هادي اف راه سي اون بريميتيف ديال هادي لو كا جينيرال دونك سوا اكس بوزيتيف ياك. هنا عقلوا على هاد القضيه مزيان. اس ان غنرسم مستطيل اللي نوصل هنا لاكورب وندير هكا. كل ما كانوا التقسيمات صغيورين يعني الا جيت تختار تقسيم صغير كل ما هاد الشياطه ما كتبقاش. يا الهي. دونك محصوره ما بين بوتيت اس ان et grand Sn. Sn converge vers l'intégrale de 0 à 1. 0 à 1. إلا اختارينا لي ريكتونغل اللي هما الفوقانيين. وهادي شنو هي هادي؟ Écoutez moi bien. B-1 راه هي بحال هنا بحال ما كتبدلش. اللي كيتبدل هو الطول ديال المستطيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا بويشة، ودابا غادي نديرو الجزء الرابع من سلسلة استعداد الامتحانات الوطنية علوم رياضية. هذا الجزء ليس كباقي الأجزاء. هل هذا صحيح؟ علاش؟ ليش؟ لأنه فيه أسئلة ليست كباقي الأسئلة، وفيه لا سوم دو رايمان أو لا متتالية رايمان اللي بزاف منكم طلبوا مني انني نشرحها. بالنسبه اللي بغى يلتحق بخدمه الاستعداد الوطني اللي هي خدمه ليست مجانيه وفيها كنحط دي فيديو بحال هادو اللي كتفرجوا فيهم. كاين ان جروب اللي هو في فيسبوك كنحط فيه لي فيديو كنديروا فيه دي لايف، كذلك جروب في واتساب اللي كنجاوب فيه الاسئله ديالكم وكنعطيكم التمارين تخرجوهم وتصيفطوا لي الحلول وكنناقش معكم. اللي بغى يلتحق بالمعلومات غتلقاهم في اسفل الفيديو. اليوم غنفصلو مزيان في سوم رايمان. كما كتشوفوا المره اللي فاتت حبسنا حد هنايا لقينا لا ليميت دو يو ان، حنا مازال في الامتحان ديال 2014. حاليا غادي ندوزو للتمرين الخامس. فوالا فيه اون فونكسيون جي هي ديفيني بحال هكا، هادو غير دي كيوم هادو جي دو اكس ايكال 1 سور اكس كاري اكسبونسيال موان 1 سور اكس avec x الا كان x strictement positif كموجب قطعا و g de 0 est égal à 0. Première question, montrer que g est continu في l'intervalle 0 plus l'infini. هادي ما غنديرهاش. علاش؟ لانني فايت خدمت دي كيسيون بحالها ساهله. شنو غادي ديروا؟ غتهضروا على الكونتينيتي ديال جي في المجال في المجال 0 plus l'infini مفتوح. ندوزو للطابلو. عندنا g de x défini comme ça. Il y a 1 sur x carré exponentielle moins 1 sur x avec x positif strictement. Je vais vous montrer les méthodes. G de 0 est égal à 0. هنا باش نبينو ان فونكسيون كونتينيو في l'intervalle 0 plus l'infini قالو هما. هنا هي il n'est pas défini في 0 plus l'infini، هي défini في 0 بوحدو، يعني si x égale à 0 هنا هو الحالة ديال x égale à 0 و défini في 0 plus l'infini بوحدو، يعني هي défini في 0 و في 0 plus l'infini. défini في هادي union هادي. دونك خصنا ندرسو الكونتينيتي هنا وعاد ندرسو الكونتينيتي في 0 بوحدو. اوكي، ولا 0 à droite هي défini غير à droite de 0 n'est pas défini à gauche. فوالا. اذا باش ندرسو الكونتينيتي في 0 بلس لانفيني غنبداو هنا. الجواب غيكون مقسم بجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول غتهضروا على الكونتينيتي سور 0 بلس لانفيني. هنا غتستعملوا لي فونكسيون ايزوال، غتقولوا فوالا هادي كونتينيو سور 0 بلس لانفيني مفتوح وهي راه كونتينيو، وهاد فونكسيون اكسبونسيال حتى هي كونتينيو 0 بلس لانفيني. علاش؟ حيت هادي كونتينيو sur 0 plus l'infini و l'exponentielle هادي كونتينيو 0 plus l'infini ياك، وهادي راه l'exponentielle مركبه مع هاد الداله. باش تكون اكسبونونسيال ديالها كونتينيو خصها تكون لي زيماج ديال هادي، يعني هادي فين كاينه اي موان 1 sur x كي دايره راها نيجاتيف pour toute x appartenant à 0 plus l'infini. وبما ان ليكسبونونسيال
راها كونتينيو سور ار. دونك راها كونتينيو حتى في هاد، حتى في المجال اللي كتصيفط ليه هادي لي زيماج. دونك كونتينيو حتى في موان لانفيني زيرو. اوكي دونك غتكون حتى اكسبونسيال هاد لا فونكسيون اكسبونسيال موان 1 سور اكس غتكون حتى هي كونتينيو، ولكن فين؟ في زيرو بلس لانفيني ماشي في ار، سور زيرو بلس لانفيني. علاش هاد القضيه اللي مركب دالتين؟ مركب دالتين باش يكون كونتينيو هانت اف رونجي اون جينيرال دو اكس اللي هي اف دو جي دو اكس بور كيل سوا كونتينيو خص يكون جي كونتينيو في الانترفال اللي فيه اكس. هانت نهضرو حنا الاكس كاين في اي، اوكي في واحد الانترفال اي خص تكون، حيت جي هي الاولى غنطبقوها على اكس، دونك خص اكس يكون في الدومين دو كونتينيتي ديالها. دونك اكس خص يكون جي خص تكون كونتينيو في الانترفال اللي فيه اكس، وكذلك جي دو اكس خصها تكون في الدومين دو كونتينيتي ديال اف. اذا باش تكون دال اف رونج جي متصله نقولو اف رونج جي اي كونتينيو هي متصله سور اي سي هي متصله على اي اذا كان جوج ديال الحاجات، خصها تكون جي كونتينيو سور اي، خصها تكون جي متصله في اي، وخصها تكون اف كونتينيو فين؟ سور جي دو اي. هادو هما لي دو كونديسيون خصكم ديروهم. ابخي ملي تبينو هادي متصله وهادي متصله غتقولو الوغ جي راه كونتينيو في زيرو بلس لانفيني مفتوح من جهه زيرو، حيت جي هي برودوي دو فونكسيون كونتينيو سور زيرو بلس لانفيني، هي جداء دالتين متصلتين على الصفر زائد ما لا نهايه. اوكي هنا غتكونوا درستو البارتي الاولى ديال الجواب اللي هي الكونتينيويتي في الكونتينيويتي سور زيرو بلس لانفيني. غيبقى لكم البارتي الثانيه غتهضروا على الكونتينيويتي في زيرو، كونتينيويتي اون زيرو ادغوات. دونك هنا خصكم تكالكليو على ليميت وتلقاوها هي ليماج لا ليميت كون اكس تنفيغ زيرو ادغوات ديال جي دو اكس اتيغال لا ليميت زيرو بلس ديال 1 سور اكس كاري اكسبونسيال موان 1 سور اكس. نتوما عارفين هاد لا ليميت صافي بلا ما نشرحها لكم، غديروا شونجمون دو فاريابل تي هو 1 سور اكس وغادي تخرج لكم. اوكي غتولي لكم هي غيولي تي تنفيغ لانفيني، دونك ليميت كون تي تنفيغ بلس لانفيني حيت واحد على زيرو بلس ديال تي كاري اكسبونسيال موان تي. غتنزلوا ليكسبونسيال لتحت غيجيكم هي الليميت كون تي تنفيغ بلس لانفيني ديال تي كاري سور اكسبونسيال موان تي اللي هي ايغال زيرو، اكسبونسيال تي اللي هي ايغال زيرو، و زيرو هي زيرو شنو هي جي دو زيرو ها هي. اي دونك جي كونتينيو في زيرو، كونتينيو في زيرو بلس لانفيني مفتوح وكونتينيو في زيرو بوحدو، دونك جي كونتينيو في الانترفال زيرو بلس لانفيني مغلق من جهة الصفر. اوكي هادي لا كيسيون الاولى، هادي هي لا كيسيون الاولى. مزيان اسيدي هادو سامبل خصكم تعرفوا تجاوبوا عليهم، شرحتها لكم في بارتي 1. دابا ندوزو نرجعو للبي دي اف. هنا قال لك لكل عدد حقيقي اكس من المجال زيرو بلس انفيني pour toute réelle appartient à زيرو بلس انفيني on pose g de x l de x هنا ما بيناش مزيان، ولكن كنظن هادي لانتيغرال نديرها لانتيغرال من زيرو لاكس صافي. هادي راها لانتيغرال من زيرو لاكس، نكتبها لكم بلاتي. هادي شوفوا معايا في الطابلو هي لانتيغرال من زيرو ال دو اكس، نوطيوها عندكم باش تتبعوا معايا مزيان من زيرو لاكس. متنساوش تحاولوا نتوما مع الاسئله عاد تجيو تتبعوا معايا. هي لانتيغرال من زيرو لاكس ديال جي دو تي دي تي، هادي هي ال دو اكس. تما راه ما عرفتش كيفاش تخربق ليهم هداكشي، حتى ديك السيغما لتحت انا نوريها لكم راه كاتبه. دونك هادي هي الفورم الصحيحه. نرجعو للبي دي اف. الف ولا ا قال لك
montrer que la fonction f, la fonction L de L est continue sur 0 plus l'infini. شحال من واحد قال لي كيفاش نبينو واحد فونكسيون ديفيني باغ انتغرال نبينو انها كونتيني. السؤال سبق درناه واقيلا، سبق وقمنا ب درنا قابل للاشتقاق، ولكن الكونتينيتي لا. نسولكم الا كنتو قادرين تبينوا انها قابله للاشتقاق، دونك راه تبينوا راها كونتينيو، حيت الا كانت قابله للاشتقاق راها كونتينيو. حنا في هذا السؤال اللي قبل بينا ان واحد الداله ديفيني باغ انتغرال راها اي اف كبيره ديفيني باغ انتغرال، بينا انها قابله للاشتقاق. بنفس الطريقه هنا غنبينوا ان ال قابله للاشتقاق باش نقولوا انها كونتينيو، حيت قابليه الاشتقاق تستلزم الاتصال. صافي هضرت عليها واحد المره. دونك اللي بغى يفهم يمشي يقلب على الكور ديالي ديال لي زاكرواسمون فيني، مبرهنات التزايدات المتهيئه، قلب تما هضرت على قابليه الاشتقاق، شكون اللي كيستلزم الاخر هي الاتصال. الا كانت الداله قابله للاشتقاق راها متصله، ولكن الا كانت متصله ماشي بالضروره انها تكون قابله للاشتقاق. اوكي اي دونك نرجعوا للكيستيون ديالنا. دابا عندنا ال دو اكس هي هادي الانتيغرال من 0 ل اكس ديال جي دو تي دي تي، بينوا انها متصله على المجال 0 بلس لانفيني. حنا ديجا بينا ان الجي، ولا نهضروا اون جينيرال بعدا، بلاتي نرجعوا نهضروا اون جينيرال كيما عودتكم في كاع الفيديوهات. الا كانت عندنا واحد فونكسيون غرون اف دو اكس ديفيني بحال هكا، لانتيغرال من في دو اكس حتى البسي دو اكس، هادو دوال، ولا او دو اكس، ولا هنا في دو اكس لا ميم شوز، ديال واحد بوتيت اف دو تي دي تي. يعني هنا دير اللي بغيتي شي حاجه اون فونكسيون دو اكس، يعني 3 اكس زائد واحد شي حاجه، مي غالبا تيعطيكم دي زانتيغرال اللي هما بحال هادي، الانتيغرال من 0 ل اكس، الانتيغرال من اكس لجوج اكس، هنا اكس وهنا جوج اكس، الانتيغرال من اكس 3 اكس، الانتيغرال من واحد ل اكس، من واحد لجوج اكس. ولكن هادي لو كا جينيرال، نهضر معاكم انا لو كا جينيرال. هنا هادي اف راه سي اون بريميتيف ديال هادي، بما انها كتكتب على شكل الانتيغرال ديالها، ولكن سي اون بريميتيف، حيت الا كانت هاد الاف باش تكون هاد الانتيغرال ديفيني خصها تكون اف متصله، ياك؟ هاد الاف متصله يعني لانتيغرال يعني ادمي دي بريميتيف، لي كونتينيو يعني ادمي دي بريميتيف. الا كانت متصله دونك تقبل دوال اصليه، وهادي وحده من هادوك الدوال الاصليه، حيت كيف ما كتعرفوا الا كانت اف كونتينيو كتقبل الدوال الاصليه بزاف ماشي غير وحده. راه اف كونتينيو الاصليات ديالها هما غون اف بلس كونستانت. اوكي دونك هذه وحده من دوك الدوال الاصليه اللي كتحقق هذا الشيء هذا، وكنديروا لها اون فاريابل هنا اكس، وفي لي بورن يكون هنايا اكس. بما ان هذه الداله الاصليه، دونك هاد الانتيغرال غيتكتب بهذا الشكل، اف دو بسي دو اكس موان اف دو في دو اكس. ها وبما ان هذه هي الاصليه ديال اف، اذا هذه قابله للاشتقاق، يعني المشتقه ديال اف ما نقولوش هي بوتيت اف، ولكن في هذه الحاله المشتقه ديال اف هي المشتقه ديال هذا الشيء، هي المشتقه ديال هذا الشيء هذا، ونقدر نكتبها هي المشتقه ديال هذه كامله، عفوا ماشي غير اف موان المشتقه ديال هذه. يعني الاشتقاق ديال المركب ديالتي شنو هو؟ خصني ندير هي بسي بريم دو اكس فوا اف بريم دو بسي دو اكس موان في بريم دو اكس فوا اف بريم دو في دو اكس. هذا هو لو كا جينيرال. ولاحظوا ان اف بريم باش تكون قابله للاشتقاق عندنا دي كونديسيون. انا عطيتكم على العلاقه ما شرحتش لي كونديسيون. لي كونديسيون شنو هما؟ تشوفوا غير هاد الشكل غيبان لكم لي كونديسيون. خصها تكون اف بريم اكزيست، يعني خصها تكون هذه متصله باش تكون هذه اكزيست، يعني باش تكون هذه كونتيني باش تقبل داله اصليه، باش تكون الداله الاصليه كاينه.
ولا كانت الدالة الأصلية من الخاصيات ديالي هي أن الديريفي ديالها هو اف صغيرة. اوكي، دونك خصها تكون هادي متصلة اف بريم اكزيست، وخصو يكونوا هاد البسي سمعوهم مزيان. ها الشرط الاخر خصو يكونوا هاد البسي بريم وفي بريم. بما انني كاتب بسي بريم في بريم يعني شنو مديري فيهم هادو مشتقهم، يعني قابلة للاشتقاق. دونك هادو خصهم يكونوا قابلة للاشتقاق في المجال اللي هو اكس كاين فيه. اوكي، هل هذا صحيح؟ لا أدري، سأجرب ذلك. دونك ها لي كونديسيون، هادي متصلة، خصها تكون هادي متصلة، خصهم يكونوا هادي متصلة. دونك غادي ندير بريميتيف، وخصهم يكونوا تكون اف ديريفابل في الانترفال اي اللي فيه اكس، وخصهم يكونوا بسي وفيه حتى هما ديريفابل في الانترفال اللي فيه اكس. ونزيدو نكملو هنايا، متنساوش بان اف بريم راه هي بوتيت اف بانها اصليه ديال، بما انها اصليه ديالها. دونك هادي نقدرو نكتب هي بسي بريم دو اكس، هادي ما نقيسهاش، فوا اف بريم اللي هي بوتيت اف دو في دو اكس موان بسي في بريم دو اكس فوا بوتيت اف دو في دو اكس. اف بريم كنعوضها باف. شفتو كيفاش؟ هذا هو لو كا جينيرال، لو كا جينيرال ديال فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. ما يقدرش يخرج لك على شي حاجه من غير هادشي. اوكي، ما تقدرش تخرج لك شي حاجه من غير هادشي، وكنتمنى تفهموها مزيان. نرجعوا دابا لهادي نشوفوا كيفاش غتبان لينا. خدمنا حنا لو كا جينيرال وقلت لكم لي كونديسيون غير شفويا. اوكي، راكم نتوما عندكم داكشي في الكتاب ايتترا، فهمتي، بلا ما احتاج نكتب لكم. نرجعوا للبي دي اف. دونك قال لك بين ان الداله ال متصله على المجال 0 بلس انفيني. سهله، نبينوا انها قابله للاشتقاق. دونك هاد الكيسيون جوج الف غنقولوا جي هي متصله، هاهي من الكيسيون 1 غنقولوا جي هي متصله على 0 بلس انفيني، اذا تقبل داله اصليه ياك. و ال هي دالته الاصليه التي تنعدم في زيرو. اوكي، ال هي دالته الاصليه التي تنعدم في زيرو، لان رجعوا الطابلو، لان قلت لكم قبيله ان ال دو اكس هي الانتيغرال دو 0 ا اكس، حيت عوضنا اكس بزيرو تولي الانتيغرال من 0 ل 0 ديال جي دو تي دي تي، والانتيغرال من نفس العدد راه ايكال 0. انا نشرح الصوم درايما غتفهموا علاش ايكال 0. الانتيغرال من العدد الأ نفسه راها زيرو، كيما بغات تكون الفونكسيون ايكال زيرو. دونك عندنا هاد ال هي الداله الاصليه ديال جي اللي كتنعدم في زيرو. بما انها داله اصليه اذا قابله للاشتقاق، وبما انها قابله للاشتقاق اذا فهي قابله للاشتقاق على 0 بلس انفيني، حيت الداله جي متصله ب 0 بلس انفيني، دونك تقبل الداله الاصليه معرفه على 0 بلس انفيني ياك، والمشتقه ديالها هي جي صغيره على 0 بلس انفيني، دونك هي متصله على 0 بلس انفيني. اوكي، غادي تجاوب. اوكي، شحال دابا في 17؟ اوكي، خصني نزرب، باقا لي صندر ايمن. ندوزو الكيسيون ديال احسب ليميت ديال ال دو اكس. بلاتي باء نسيت ما درتهاش باء قالك احسب ال دو اكس من اجل اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. بما ان القضيه فيها احسب نقدر بينها قابله للاشتقاق، دونك نديرو حتى الكيسيون الف نديروها بالخف، نرجعو للطابلو. كيسيون جوج الف. بين ان الداله ال متصله نقولوا لدينا ولا اون L de x, c'est l'intégrale de 0 à x g de t dt. G متصلة continue sur 0 plus l'infini, d'après question précédente. Alors, G admet
des primitives sur 0 plus l'infini, des primitives اللي نسميهم G sur 0 plus l'infini, telles que غتكون l'intégrale de 0 à x ديال G de t dt هي ديك البريميتيف التي ما نجاوبش هكا، احسن ما نذكرش انا كاع الجي، لا خليها ماشي مشكل. الجي زعما هي البريميتيف ديال هادي، سي بريميتيف من لي بريميتيف. دونك هادي غتكتب هي جي دو اكس موان جي دو زيرو، وهادي مع هادي بريميتيف جي. دونك سو سون لي بريميتيف هادو لي بريميتيف جي، بزاف ديال لي بريميتيف، ولكن ال شنو هي؟ ال هي البريميتيف اللي هادي كتولي كتسوى زيرو. ال هي لا بريميتيف qui s'annule en zéro، يعني qui vérifie، التي تحقق، هي الأصلية التي تحقق L de 0 égale 0. سينو لو تولي بلاصة الجي تولي L هنا، وهنا تولي 0 باش تولي عندنا هاد العلاقة محققة. بما أنها بريميتيف دونك L est dérivable sur 0 plus l'infini. Dérivable يعني continue sur 0 plus l'infini، يعني continue. نكمل هنا d'où L est continue، حيت الديريفابيليتي كتستلزم الكونتينيتي. continue sur 0 plus l'infini، هكا غتجاوبوا عليها. مزيان. دابا سيدي ندوزو للكيسيون احسب ال دي اكس من اجل اكس سوبيريور ا 0 ستريكتومون، يعني ما يساويش 0. فوالا سينو لو قالنا اكس سوبيريور ا 0 غنناقشوا الحاله ديال اكس ايكال 0 بوحدها، عاد ندوزو للاخر. رجعوا للبي دي اف. ها نتوما دابا جاوبنا على هاد لا كيسيون بين الدالة متصلة. دابا ندوزو للباء، احسب ال دو اكس من اجل اكس سوبيريور ا 0. اوكي نكملو. دابا نحسبو ال دو اكس. السؤال جوج باء، جوج باء شي تربشة فيها جوج باء. نكالكوليو ال دو اكس بوغ اكس بوزيتيف، دونك سوا اكس بوزيتيف. ياك رامي عليك يا مدير. نجبد واحد جديد. دونك ناخدو سيدي سوا اكس بوزيتيف، سوا اكس بوزيتيف جوج باء سوا اكس بوزيتيف. حنا بغينا كالكوليو ال دو اكس، كالكوليو زعما لانتيغرال دو 0 و اكس ديال جي دو تي دي تي، اللي هي لانتيغرال دو 0 و اكس نعوضو د جي دو تي بالقيمه ديالها اكس بما انه بوزيتيف ستريكتومون. رجعوا معايا البي دي اف. هنا جي دو اكس راه هي ان سور اكس كاري، في التعبير ديالها هو بالنسبه لاكس سوبيريور ستريكتومون 0، دونك ما داخلش في هاد لوكا. دونك غنعوضوه بهاد التعبير هذا. رجعوا للطابلو. 1 sur x au carré fois exponentielle moins 1 sur x. لا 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 هنا جي دو تي عندي، دونك سنعوض x بالتي تي او كاري. مزيان. هنا صراحه كالكول دانتيغرال خصكم تكونوا كتعرفولو. هنا خصها تبان لكم ان هذه هي هنا كاينه الديريفي ديال هذه، خصها تبان لكم. دونك سي لانتيغرال دو 0 و اكس ديال هادي. شنو هي هادي؟ هي موان 1 سور تي بريم، هادي هي هادي فوا اكسبونسيال موان 1 سور تي دي تي. وكتعرفوا ان يو بريم دو اكس فوا اكسبونسيال يو دو اكس بريميتيف ديال هادي هي اكسبونسيال يو دو اكس بلس كونستانت. اوكي دونك البريميتيف هنا هي اكسبونسيال موان 1 سور تي 0
إكس ونعوضو هي إكسبونسيال موان أن سور إكس، نعوضو بإكس نعوضو بزيرو موان إكسبونسيال بلاتي هنا غنديرو الليميت هنا غنديرو الليميت مني هنا عندنا زيرو ما معرفاش زيرو فهمتو زيرو بلوس غنديرو لا ليميت موان هنا غنديرو لا ليميت كون تي تونفيغ زيرو بلوس ديال اكسبونونسيال موان ان سور تي. اوكي غندير لا ليميت خصني ندير لا ليميت ما عنديش ليماج دونك غندير لا ليميت غتعطيني اكسبونسيال موان ان سور اكس موان لا ليميت ديال هادي كون تي تونفيغ زيرو بلوس هنايا زيرو موان ان سور زيرو بلوس هي موان لانفيني ليكسبونسيال ديال موان لانفيني هي زيرو دونك غتبقى ليا غير هادي مزيان غتبقى ليا غير هادي اكسبونسيال موان ان سور اكس هي الريزولتا. اوكي دونك هنا عقلوا على هاد القضيه مزيان عقلوا عليها مزيان ديروا لا ليميت. دابا ندوزو نرجعو للبي دي اف. قالك من بعد هادي جيم قالك احسب الليميت ديال ال دو اكس كون اكس تونفيغ زيرو بلوس ثم استنتج قيمه ال دو زيرو. هنا غنجاوبكم على شفويين. ها هي ال دو اكس رجعوا للطابلو ها ال دو اكس لقيناها الليميت كون اكس تونفيغ زيرو بلوس شنو هي زيرو صافي هي زيرو ديروا تغيير متغير اتسيتيرا هي زيرو. بما ان ال بينا ان ال متصله على زيرو بلس لانفيني مغلق رجعوا للبي دي اف ها هي على زيرو بلس لانفيني مغلق دونك را لا ليميت هي ال دو زيرو لا ليميت كون اكس تونفيغ زيرو ا دغوات هي ال دو زيرو ومن هنا غنستنتجو ال دو زيرو دونك ال دو زيرو هي زيرو. فهمتو كيفاش؟ غنكتبها ليكم ضروري كاين اللي ما غتبانلوش. ليميت ال دو اكس بما ان ال دو اكس هي لقيناها التعبير ديالها ليميت ديال ال دو اكس كون اكس تونفيغ زيرو بلوس هي الليميت كون اكس تونفيغ زيرو بلوس ديال اكسبونسيال موان ان سور اكس اللي هي زيرو. نديرو تغيير متغير اتسيتيرا انت نديرو تغيير متغير هي الليميت كون تي تونفيغ بلوس لانفيني ديال اكسبونسيال موان تي فوالا وديرو بين قوسين التعليل اون بوزون بوضع تي هي 1 سور اكس ايكال زيرو ديرو هي 1 سور اكسبونسيال اوكي ها ودابا هادي جاوبنا على الكيسيون الاولى. دابا نجاوبو على ال دو زيرو شنو هي. غنقولو بويسكو بما ان ال اي كونتيني sur 0 plus l'infini, bien déjà, et surtout continue en 0 à droite. Il a continué fait le majeur, donc continue 0 à droite. Donc, je vais L de 0, il y a la limite, quand x tend vers 0 plus, il y a L de x, il y a 0. Donc, L de 0, il y a 0. Ça va? دابا سالينا هادي دابا غندوزو رايمن صوم دو رايمن. رجعو البي دي اف. كيسيون 3 قالك لي بور توت لكل عدد صحيح طبيعي بور توت اونتي ناتورال ان سوبيريور او ايكال ا 1 اون بوز. هادي ما بايناش مزيان ها هي التصويره ديالها نتاع لكم فوالا هي هادي اون بوز بور توت ان ابارتونون ان ايطوال اس ان لا سوم اس ان هي 1 سور ان سيغما مجموع من بي ايكال 0 جوسكا بي ايكال ان موان 1 فوالا. انا غنشرحها لكم ولكن غنخدم بي غنديرو هكا صافي غنديرو هكا ماشي مشكل. اوكي مالو هاد البيسي مالو هاد حاسوب مسكين هي ودابا هاد البيسي هذا بغا وصلنا حتى الرايبل ومبغاش يخدم هاد البيسي هذا. ولكن غنخدمو صحة. تقدم إلى الأمام نحن معك. العبادة صحة يخدم.
سوف تصل. الله يهديك. أنت تستطيع. غنزيدو البيرفورمانس. يلا عطيني جهدك كامل. قد تبوحت عليا. نكملو دابا قلنا سيدي وتسرح شتي فهمتي كان هاتي تبوحت معايا انا دونك بور توت هذه هي الصوم نصحوا بعدا شنو هي الصوم درايمان. هذيك الصوم اش كتعني ومنين جات حيت هذيك الصوم خصكم تعرفوا منين جات. هذيك هي الاصل ديال الانتيغرال. شوفوا معايا هنا نساو دابا الكيسيون نساو كلشي. شوفوا معايا غير هنا رجعوا طاب ملي كتكون عندنا اون فونكسيون اللي هي كونتينيو ايتترا مثلا بحال هادي مثلا الي كونتينيو سور واحد لانترفال ا بي. ركزوا ليا مزيان على ا بي. شنو هي بلاتي ليدي الاولى باش بغينا نحسبوا الحيز المحصور ما بين المستقيم ديال المعادله اكس ايكال ا والمستقيم ديال المعادله اكس ايكال بي و لاكس دي زابسيس. يعني هاد الحيز هذا هو هذا اللي محصور بين هاد الاطار هذا. ليدي شنو هي كانت؟ هي انني نشد هاد الانترفال ا بي. سمعوا معايا مزيان. هي نشد هاد الانترفال ا بي ونقسمو زعما نديرو على شكل دي ريكتونغل. يعني حيت ما عندناش حنا كنعرفوا المساحه ديال المستطيل ديال المربع ديال المثلث ديال كنعرفوش ديال شي شكل بحال هكا. دونك اش غنديرو هذا غنقسموه على شكل مستطيلات. فوالا مثلا انا غندير لكم غير هكا هما المستطيلات غتفهموا كيفاش كندير دي سوب ديفيزيون اللي هما قد يعني كنقسم بحال هكا. هاد ا بي كنقسمو واحد التقسيمات اللي هي متساويه. دابا نساو راسكم معايا وفي الاخر تلقاو راسكم فهمتوا. اوكي غنشد هنا لاحظوا معايا غنرسم مستطيل اللي نوصل هنا لاكورب وندير هكا. هذا مستطيل ياك مستطيل. هاد الطول ديالو هو عندنا والعرض ديالو عندنا. الطول ديالو العرض هو او الطول هو الطول ديال هاد السيب ديفيزيون اللي درنا اللي حنا اللي كنختاروها وهذا هو اف دي اكس. يعني الا كان اكس هنا هادي الطول ديال هادي هو اف دي اكس لان كنوصلوا للكوب وكنديروا هكا. نوطيو معايا مزيان هاد القضيه. كذلك هنا ولكن اش كتلاحظوا انه عندي شي واحد الشياطه هنايا. دونك ما غتجينيش المساحه اللي غنجمعهم هاد المستطيلات اللي غنديرهم كامل هنايا اللي غنحسب المساحه ديالهم و غادي نجمعها غتعطيني شي مساحه اللي هي اكثر يعني زايده هنايا. اولا الا وصلت يمكن لي نوصل نبدا من هنا نوصل لحد هنا ندير مستطيل هكا. يعني كاينين دي ريكتونغل اللي هما سوبيريور ودي ريكتونغل اللي هما انفيريور. انا نشرح لكم عاد لوكا باش تفهموا ديك العلاقه منين جات. اوكي اما الصون درايمان راه خصها فيديو خاص عليها تكون فيه شي 45 دقيقه. فوالا ندير واحد ريكتونغل واحد اخر حتى لهنا. فوالا دونك كتبقى واحد الشياطه. يعني نقدروا نبداو من هنا نديرو هكا او نجيو من هنا ونديرو هكا. ناخذ هذا الريكتونغل اللي هو انفيريور هو اللي يعني ملي نجمعوهم تجينا المساحه ديال ديك المجموع ديالهم صغر من المساحه ديال اللي باغي نحسبوا ديال هاد الحيز هذا. حنا ناخذوا اللي هما لي ريكتونغل سوبيريور. فوالا هذا وتنكملوا ايتترا. هادو نرسمهم مخربقين شويه ايتترا. السوب ديفيزيون كنختاروا تنقول مثلا هاد ا بي نشدوها نقسموا على 10 تقسيمات 10 تقسيمات او 20. ولاحظوا معايا مزيان انه كل ما كانوا التقسيمات صغار صغيورا يعني الا جيت تختار تقسيم صغير كل ما هاد الشياطه ما كتبقاش. يا الهي كل ما هاد الشياطه اللي هنا ما كتبقاش. كل ما صغرت لي سيب ديفيزيون كل ما يعني ما كتبقاش. شنو هي السيب ديفيزيون الطول ديال هذا هو كنديرو بي موان ا سيغ مثلا قسمت هذه على 10 كندير سيغ 10 قسمتها على 100 كندير سيغ 100. حنا اش كنديرو تنقسموها على ان اون جينيرال وفي الاخر كنديرو ان طون فيغ بلس لانفيني
كنديرو ان طون فيغ بلس لانفيني، يعني الا درنا ان هذاك جا قسمنا على لانفيني غيزيدو يصغروا بزاف هاد لي ريكتونغل، وبالتالي غنديرو غنقربوا بزاف اكزاكتومون لا فالور ديال لانتيغرال اللي هي المساحه المحصوره l'aire comprise entre x égale à x égale à b et la courbe de f et l'axe des abscisses. اوكي دونك هذا هو التقسيمات. لا سبديفيزيون هكذا تكون مزيان، ولكن دابا هنا هادي شنو هو الطول ديال هادو ديال هاد التقسيمات. انا عطيتكم اكزومبل، دابا درت سيغ ان يعني اون جينيرال، يعني يكونوا بزاف ان كيلكونك، في الاخر كنديرو ان طون فيغ لانفيني باش يزيدو يصغارو بي موان ان، كنقسمهم على كتر باش كيجيو مستطيلات صغيورين وما كتبقاش ديك الشياطه اللي الفوق او لتحت الا كنا درنا لي ريكتونغل اللي هما كاينين لتحت. دونك ها هي بي موان ان سيغ ان، هادي مزيانه عرفنا السبديفيزيون. دابا اجي نشوفو شنو خصنا نديرو. هادي بي موان ان سيغ ان هي الطول ديال هادي، خصنا نضربوها في هادي باش تعطينا المساحه، ديال هاد المستطيل الاول. شنو هي هادي؟ هي اف ديال هاد العدد اللي كاين هنايا. اجي نسولكم، الا كانت هادي هي ا، هادي اش غتكون؟ هادي هي ا بلس بي موان ا سور ان. هادي ها هي هاد الاولى. وهادي اش غتكون؟ هادي هي a plus b moins a sur n fois 2، يعني كنزيد جوج من هاد b moins a sur n، جوج تدريجات. وهادو كذلك، وهادي باش كنوطيوها a plus b moins a sur n fois k en général. اوكي fois k، خصكم تبعو معايا مزيان. دونك هنا اش خصنا نديرو؟ خصنا نشدو هاد التعبير بي موان ان سوغ ان ونضربوه في اف ديال ا بلس بي موان ا سوغ ان. هاد الطول ولا العرض معرفتش يسخربوا لي انا. هاد الطول ديال هادي الطول ديال هادي هو هذا، والطول ديال هذا هو الصوره ديال هاد العدد اللي هو هنايا بي موان ا فوا كا، يعني هادي بالنسبه لكاع لي زانترفال. بي موان ا راه هي بحال هنا ما كتبدلش، اللي كيتبدل هو الطول ديال المستطيل هو هذا غيكون اون فونكسيون دو كا، يعني على حساب انت فين كاين، واش كا ايكال 1 ولا 2 ولا 0. الا بغيتي تبدا من كا ايكال 0 تقدر تبدا الا كنتي داير لي ريكتونغل اللي هما صغار بحال حيت انا نهضر لكم على لوكا ديال لي ريكتونغل اللي هما صغار. لي ريكتونغل اللي هما صغار كتبدا من كا ايكال، دابا نبداو هنا من كا ايكال 1 حيت بدينا ب 1 هنا، اول طول هو هذا. دونك هنا بالنسبه لكا راه سوبيريور هو ايكال 1. اش كنديرو حنا؟ خصنا نجمعو هادو. دونك كنديرو سيغما من كا ايكال 1 حد هادي، ولكن هادي شنو غيكون فيها؟ كا ايكال كومبيان؟ هاد العدد هو بي، دونك هاد ا بلس بي سور بي موان ا سور ان باش تولي كتساوي بي. فاش خصني نضربها؟ خصني نضربها في ان باش غتختزل الان مع ان، غتبقى ا موان ا تبقى ليا بي. دونك كا من كا ايكال 1 حتى لكا ايكال ان، وهاد الكا هو بي اللي داير لكم في ليكزارسيس. ها العلاقه هادي بالنسبه الى اختارينا لي ريكتونغل اللي هما الفوقانيين. وهادي شنو هي هادي؟ ايكوتي موا بيان. اللي حفظت التسجيل دابا عاد نكملو. المهم هذيك السيغما اللي خرجت لينا، سيغما دو كا ايكال 0 جوسكا ان موان 1 ديال بي موان ا سور ان فوا اف دو ا بلس بي موان ا سور ان فوا كا. هذه هي المساحه ديال لي ريكتونغل اللي جمعناهم، ولكن هذه راه ماشي هي لانتيغرال. دونك هذه الا حطيناها سميناها اس ان سي اون سويت اون فونكسيون دو ان، ولا درنا ان طون فيغ لانفيني، يعني الا درنا ان طون فيغ لانفيني اش كيعني؟ هادشي كيعني اننا غنديرو نصغروا لي سيب ديفيزيون كيما شفتوا في هذيك ليماج، كيصغروا لي سيب ديفيزيون التقسيمات كنقربوا من لانتيغرال، كنكونفيرجيو فيغ لانتيغرال. دونك هاد لا سويت اس ان كونفيرج
vers l'intégrale. Donc la limite de Sn, quand n tend vers plus l'infini, c'est l'intégrale de a à b de f de x dx. Ok, هي هذه الانتيغرال. ونقدروا نقولوا بان نعطيكم واحد لانفورماسيون واحده اخرى، وما عرفتوا بان الليميت ديال اس ان الليميت ديال هاد السيغما هي الانتيغرال ديال اف دي اكس من ا ل بي لا ان طون فيغ لانفيني. الا بغينا نقارنوا غير اس ان بوحدها مع الانتيغرال، هنا خدينا المستطيلات اللي هما كبر، دونك غتكون اس ان سوبيريور على الانتيغرال، حيت الا جمعنا هذوك المستطيلات المساحه ديالهم مع كاينه واحد الشياطه الفوق، دونك هذا غتكون كبر من الانتيغرال ماشي الانتيغرال. مي كون ان طون فيغ بلوس لانفيني غتكون هي الانتيغرال. اوكي، دابا نشوفوا لو كا الا خدينا المستطيلات اللي هما تحتانيين لي ريكتانغل انفيريور. اوكي، نشوفوهم دابا. دونك غنمسح هادي، دابا غنرسمو رسم اخر اللي غندير فيه نفس الرسم، اون فونكسيون اللي هي تكون بحال هكا، مثلا الانترفال ا بي. اوكي، مي هنايا غناخدو لي ريكتونغل اللي هما صغار، دونك غنديرو هكا فوالا هكا. دونك كتبقى واحد الشياطه، ولكن لاحظوا انه في هاد لو كا هذا سيب ديفيزيون بيان سور راه مقدقد. اوكي ايتترا. ولكن لاحظوا هنا غنديرو سيغما من كا ايكال كوا فيغ كوا. هنا غنبداو من كا ايكال بلاتي الاولى شنو درت فيها، سمحوا لي، الاولى من كا ايكال 1 من كا ايكال 1 من كا ايكال 1 الاولى من كا ايكال 1 غلطت فيها. هنا غنبداو من زيرو، حيت خصنا اول ايماج هنايا غنضربو باش نحسبو ديال المستطيل الاول المساحه ديالو، غنضربو بي موان ا سوغ ان اللي هي التقسيم هنا اللي هي الطول ديال هاد القطعه، غنضربوها في هادي ماشي في هادي، حيت هنا هذا هو العرض ديال المستطيل اللي هو اف دو ا. باش نحصلوا على اف دو ا فهاداك التعبير اللي هو هنايا اف دو ا بلس بي موان ا سوغ ان فوا كا، خصنا نعوضو الكا بزيرو. دونك خصنا نبداو من كا ايكال زيرو ونحبسو حد ان موان زان. اوكي، وبيان سور خصنا نضربو في بلاتي هادي راه ان هادي، بيان سور خصنا نضربو في بي موان ا سوغ ان اللي هي كنقدروا نخرجوها على برا حيت نو ديبون با دو كا. اوكي، هادي راها هي المساحه ديال كاع المستطيلات اللي غنجمعوهم من ا حتى ل بي. اوكي، دونك الا سمينا هادي اس ان ولا نسميوها بوتيت اس ان، الاخرى اس ان كبيره حيت لي ريكتونغل اللي هما كبار اللي هما فايتين الفونكسيون، نسميو هادي اس ان بوتيت اس ان. راه الليميت ديالها الليميت ديال اس ان، الليميت ديال بوتيت اس ان كون ان طون فيغ بلوس لانفيني حتى هي لانتيغرال دو ا ا بي اف دي اكس دي اكس. اوكي، ودابا بما ان هادو هما لي ريكتونغل الصغار، لاحظوا معايا عندنا واحد التأطير انا نقوله لكم دابا، وهو ان لانتيغرال دو ا ا بي اف دي اكس دي اكس راه صغر من الى خدينا لي ريكتونغل الكبار، دونك صغر من سيغما دو كا ايكالا 1 جوسكا ان موان 1 ديال بي موان ا سوغ ان اف دو ا بلس بي موان ا سوغ ان فوا كا، وكبر من الى خدينا لي ريكتونغل الصغار اللي هي الحاله الثانيه سيغما دو كا ايكالا 0 حتى ل ان نو كا ايكالا 1 حتى ل ان هنا حتى ل ان موان 1 ديال بي موان ا سوغ ان فوا نفس العدد اف دو ا بلس بي موان ا سوغ ان فوا كا. اوكي، محصوره بيناتهم. دونك محصوره ما بين بوتيت اس ان اي غرونت اس ان، وهادوك جوج تيكونفيرجيو فيغ لانتيغرال وهي محصوره بيناتهم. اوكي، دونك هكا باش كنتمنى تكونوا بعدا فهمتوها.
نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان. دونك السويت اس ان كتكون كونفيرجونت فوقاش، ولكن كاينه كونديسيون، خصها تكون الفونكسيون انتيغرابل، يعني خصها تكون اف كونتينيو. الا كانت اف كونتينيو تيكونوا هاد لي دو سويت هادو بيتيت اس ان و غران اس ان كونفيرج فيغ لانتيغرال. اوكي، وهذا الشيء اللي قالوا لنا حنا قالوها لنا في لا كيسيون. اذا رجعنا دابا لا كيسيون قالوا لنا بين ان هذه اس ان كي تيغال في تريس كل الخووليه. شوف هذا تا هو خو، قالوا لنا هذه اس ان كي تيغال 1 sur n sigma de k de p égale à 0 jusqu'à p égale à n moins 1. هنا ال p هو ال k. اوكي، fois sigma ديال g de p sur n. وهذه شنو هي؟ هذه راه هي بحال عندك 1 moins 0 ها ا b حددتهم sur n سيغما من بي إيكال 0 جوسكا ان موان 1، يعني خداو هو لي ريكتونغل الصغار، خداو لي ريكتونغل اللي هما صغار، فوا جي دو 0 اللي هو الأ بلوس بي موان أ سيغ ان فوا بي. هادي هي هادي، لأن واحد ناقص 0 واحد على ان في بي هي بي على ان. فوالا، عاد تقولو بويسكو جي اي كونتينيو alors هذه شنو نسموها اس ان اس ان. alors اس ان converge vers l'intégrale de 0 à 1 ديال g de x dx. اوكي فوالا، دونك راه اس ان هي ليميت ديال اس ان. Donc limite Sn quand n tend vers plus l'infini هي l'intégrale de 0 à 1 de g de x dx اللي هي يمكن لكم تحسبوها تحددوا له هي exponentielle moins 1 sur t. إلا كنت عاقل 0 à 1 هي exponentielle moins 1. هنا تحسبوا الليميت تعطيكم 0. دونك هي هذه. دونك لا سويت elle converge vers cette limite. كنتمنى تكونوا فهمتوا الانتيغرال دو رايمان ولا السوم دو رايمان و هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. اللي عنده دي كيسيون مرحبا.